من الشعر حكمة. ملك الثوار، ها أنت تبحر من جديد في بحور العاطفة، من مرفأ الأحزان تبحر في هدوء، غارقا في ليلك الثوري تبكي للحياة الزائفة. لا شيء غير البحر يفهم سر عشقك، كيف تنتفض الحياة على جروحك كي تهب العاصفة. أبحر ولا تنظر وراءك، لحظة الإبصار تلمع في فضائك خاطفة. كالبرق تومض، هل رأيت البرق يومض للقلوب الخائفة؟ حلق بروحك في المحيط ولا تسأل أين النوارس، فالنوارس للشواطئ عازفة. قد قيد الميناء أرجلها فباتت نازفة. لا تبتئس، لست الوحيد، هناك نجم سوف يرشدك السبيل إذا صدقت له المحبة بالعيون الذارفة. وهناك وجه حبيبة ترنو إليك من الغيوم، فتوقظ الأحلام في أعماق قلبك، توقظ الطفل اللعوب ليرتمي في حجرها ويغيب في أغصانها مثل الطيور الراجفة. اصعد بروحك كي تفجر تحتك الأنهار، تغسل كل أوحال الليالي بالسيول الجارفة. عرف بنفسك، أنت ابن الأنبياء وكل ثورات البلاد على يمينك واقفة. إيهن أبا الثوار، أتعبنا انتظارك، أين أنت ودورة التاريخ تمت والشموس غدت لأجلك كاسفة؟ أقبل، فإنا قد سئمنا، قد سئمنا من رعاة سيرتنا كالخراف العالفة. قد سئمنا من دون التزوير هذه والبطولات السخيفة والشعوب الزاحفة. أقبل، فأنت هو الحقيقة والحقيقة قاذفة. أوما ترى الدنيا تئن إليك شوقا وهي تنتظر اللقاء، أوما ترى الأرض اليابسة تموت من شح السماء، والأرض مثل الشعب تبلى إن سقاها الغيم طلا لم يخالطه الفداء، والزرع لا ينمو بأرض لم يكن فيها قليل من بقايا كبرياء. وكذلك الشعب الأبي خليفة الله العلي وطفل كل الأنبياء، تشتاقه الدنيا كما تشتاق للحب النساء، وتراه فارسها الوحيدة رسولها للعالمين وطفلها عند المساء، وتضم قبلتها إليه لتستفز حياته ويذوب عشقا في اللقاء. كأس الحياة براحه يختال فيها ضاحكا، والأرض خمرتها الدماء. عيناه للأحرار للثوار للأشعار، لكن للطواغيت الحذاء. ويداه للمتشردين النائمين على الشوارع، قوتهم برد الشتاء، قطط المزابل والمنازل في بلاد الأغنياء. يا مالك الثوار، أقبل كي أريك عدالة الإنسان تعوي مثل كلب بين أضواء القصور وحاويات الأشقياء، وأريك عباد المقاهي ثم أفخاذ الملاهي وارتعاشات الحياة، وأريك أشباه الرجال الخائرين كما البغال العازفين عن النضال الناعمين الأبرياء. وأريك ماذا قد أريك وأنت في عيني ضياء لا يماثله ضياء، لكنه ألم قديم ورثته لي الطيور لكي أبادلها الغناء. غنيته يوما فحلق ثم أجهش بالبكاء، فعلمت أني عندما أبكي أغني للحياة كما أشاء. يا مالك الثوار، فاصرخ في أحاسيس الرجال،
أرهم رجولتهم وأفرغ في قلوبهم الجلال، علمهم الإيمان بالأحلام فالأحلام مفتاح الجمال، كي يبصروا سر الحياة فيصرعوا موج البحار ويعتلوا شم الجبال، ويكسر المرآة والمرآة فخ يحجب الروح المضيئة عن ميادين النضال، ويحجم الأصوات فينا يقتل الطفل الضحوك على أمانينا الطوال. علمهم أنا صنعنا ما عبدنا من حماقة ما أردنا قبل عهد الانفصال وقبل عهد الاحتلال، وبأن كل النائبات جريمة كنا يديها حين ضيعنا الأمانة وارتضينا بالضلال. علمهم أن الضياع ضريبة للانحلال، وبأن مأساة العروبة في الخلاعة والمياعة وانثناءات الغواني وانحناءات الرجال. أخبرهم أن الطريق لمن يقاوم لا تزال مفتوحة ذهبية الأبواب، تسبح بين أمواج الحقيقة وامتدادات الخيال، عسلية العينين تعرف عاشقيها ثم تدني منهم من ذاب وجدا دون كبر أو دلال. علمهم شيئا جميلا واحدا واغسل خطاياهم بدمعك، ثم عانقهم بصمت واترك الدنيا وغرد فوقها لحن الكمال. من الشعر حكمة.